خلي هيك صعد لي فوق. لا مو يشتمها يعرف ما بيها شيء، من يشتمها يعرف ما بيها شيء. لا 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 دي بالك. ذاك احلى سمين. ايه هذا الابيض. تعال انت. ايه انت هيك على العالم. دي باك تسمع. تقعد. هذا مدوفش. شنو جوعان؟ لا تقرب اصبعك ابد، دير بالك. يا بك. اكو شيء يعني. كذا عافية مسقوله. كذا كم يكوب. بس اذوق الحلال لو بدور حبوب. طيب مصطفى. طيب بعد وش يسألك مال بلاش. وين؟ ياكل. شو كان قرن؟ بعدها يقرط بعدها. دباش ليخمط اصبعك. على بالك ليخمط اصبعك. ما عجبته ما عجبته. لا والله كله. كله كيس بعد يقرط. بس اقول شنو هالاكل العجيبة بالعراق، بس والله سمين هذا. هذا مدفش. اي هذا حلو هذا. طيب بعد عجبته. هاي بالليمون، من يريد بالليمون. لا صعد لي فوق حتى هيك يصعد. ما يصعد. يصعد يريد يسوي له. تعال. اسوي له صعد فوق. جيب هلاك. يتكلم منك يجيني. فتحها. سير تعال شوف. يا وين؟ ياكل حلو حلو. ياكل حلو حلو. شلون اسمه؟ يا وين؟ شو؟ زبل البطاط. ذاك حلو. وين دولي؟ تعال تعال. هذا ايه. تعال. صار عندنا اصدقاء شوف. علي. تعال. هذا صاحبنا؟ هاك. شو اكل وحده؟ صار عندنا اصدقاء. شو اسميه؟ خلينا نسميه ليث. ليث؟ ليث. جا هذا الجوعي. شلون يبغى خرب عرضه متقنص. هاك. بعدك قام هذا حدد مكانه على قولتك البارحة، حدد مكانهم بالبولة. هاك. لك تشيز قام يطلع وياك ترى، لا تخاف كله يطلع. بابا عليك شلون يفتحها؟ جيب والله. كسرها خرب عرضك. ماشي؟ كسرها ووخر الكيس باعه. لا هياكل انا قلت. مو بيها بعد كسرها. ها مو طيناك ليوثي. مو هذا ليث، ذاك فتح. هذا ليث بيكتب عليه نسيته؟ هاك. مو مني بو عليه اعرفه. هو هذا مدنفش وابيض. يلا. صار.